قصة جديدة وبجاحة أكبر بشكل لا يطاق بجد. أنا مش عارفة كمية البجاحة اللي بقت في الناس والله العظيم. واحد اللي بعت القصة بيقول أنا متجوز بقالي 3 سنين ومغترب مع مراتي وبقالنا 2 سنين منزلناش مصر. آخر أجازة نزلت لها ماما قالت لي أختك ظروفها صعبة وجوزها مش قادر يدفع الإيجار، فقعدها في شقتك كام شهر لحد ما يظبطوا ظروفهم، وما تقولش لمراتك علشان ما يحصلش مشاكل. انا اتكسفت ارفض، وقد كان الكام شهر دول بقوا 2 سنين واختي لسه قاعده في الشقه، وانا مخبي على مراتي، وانا شقتي تمليك بس في مش بيت عيله. المهم مراتي قررت تنزل مصر تقعد كام شهر، وكلمت اختي عشان تمشي، قالت لي مش هينفع دلوقتي خالص، فاضطريت اقول لمراتي اللي اتضايقت جدا وبهدلت الدنيا. المهم قعدت تشتم في اختي وجوزها، ازاي ادخلهم بيتنا، يعني واحد غريب ينام على سريري وعلى عفشي واوضتي واكيد بهدلوا حاجتي وكل حاجه، غير غير ان لازم اختك تمشي، مش هينفع كده، ومش عايزه تمشي. وقلت لها انزلي على بيت اهلك فرفضت، واختي مش عايزه تمشي قلت لها انزلي على بيت اهلك. والمهم نزلت على بيت اهلها. ولما اختي رفضت تمشي راحت مراتي عملت اللي ما كانش في دماغه اصلا، ان هي راحت عملت تمكين من الشقه وطردت اختي وجوزها وعيالهم، واتخانقوا خناقه كبيره جدا وشتموا بعض، وفعلا عملت تمكين وقعدت فيها وان جوز اختي مهددها كمان بالطلاق بسبب اللي عملته مراتي معاه. لا دي بجاحه ليفل الوحش على فكره، اللي احنا بنتكلم فيه ده بجاحه ليفل الوحش. يعني هما متضايقين ان هما طردتهم من شقتها، وان هما عايشين على عفشها وان هي متضايقه ومتعصبه، كل ده قله ادب اقسم بالله. المهم عملت محضر بالتلفيات في الشقه والحاجات وجهازها اتكسر وضاعت منه حاجات. مراتي كلمتني قالت لي انزل على بيتك وانا شاريالك شارياك وبيتنا راجع لينا، ومش عارفه اعمل ايه، ارضي مراتي وانزل على شقتنا، ولا اختي اللي جوزها عايز يطلقها عشان مراتي طردته من شقتها. يعني كميه بجاحه بجد، احنا وصلنا لليفل بجاحه عالي عالي ومتخلف يعني والله العظيم. يعني انت اللي متضايقه، انت متضايقه ان مرات اخوكي عايز ترجع شقتها، وجوزك يعني ده جوزك ده ينفع يبقى اصلا؟ المشكله بقى هنا بجد والله العظيم 3 بجد. انت بتفكر ان انت تطلقها عشان هي عملت كده في اختك، وان هي طردتها من بيتها ومن على عفشها اللي اتكسر واللي اتبهدل اللي اهلها تعبانين فيه، جهازها وحاجتها اللي تعبوا وشقيوا علشان يحافظوا عليه ويجيبوها لها. يعني حرام، دي شقتها زي ما هي شقتك، هي شقتها. واصلا من الاول ما كانش ينفع ان انت تقعدها، هو مش راجل عشان يعرف يجيب شقة وبيت وعفش لمراته؟ يعني هو استحلى ان هو قاعد 2 سنين مش قادر يدور على شغل ولا يشوف شقة ايجار، وانت متضايق من مراتك ان هي عايزه تحافظ على حاجتها اللي اهلها تعبوا فيها، وان هي تعبت وشقيت ازاي جابت كل الحاجات دي. اكتبوا لي رايكم في الكومنتات، وبجد يعني حسبي الله ونعم الوكيل.